السلام عليكم. أساس الديكور ترحب بكم. فضلاً أدخل رقم التحويل أو 0 للمساعدة. عميلنا العزيز، اتصالك يهمنا، يرجى الانتظار. سوف يقوم أحد موظفي خدمة العملاء بالرد عليكم في أقرب وقت. عملائنا الكرام، نحيطكم علماً أن مواعيد العمل الرسمية من 9 صباحاً وحتى 6 مساءً من الأحد إلى الخميس. شكراً لاتصالكم.